lecture financière de CPC, toujours dans le cadre ديال le ESG. دونك اول حاجه غادي نقدروا نشوفوا دونك هذا لا سويت ديال الفيديو الاول. دونك لا فيديو الاول اللي كنت لحت لكم في لاشين كيدوي ان بو على لانتروداكسيون جينيرال اللي حط لكم مسيو بنغريش. وهاد لا فيديو هذا غنشوفوا فيه ليطابليسمون ديال لو اس جي افون ريتريتمون. داكوغ افون ريتريتمون على اساس غندير لكم واحد لا فيديو الثالث غادي يكون فيه لو اس جي après retraitement. D'accord. Bon, هنا ملي كنبغيو نصاوبو لو اس جي اللي هو troisième état de synthèse. Donc pour établir l'état de solde de gestion فهاد لو اس جي هو دوكيمون متركب من جوج ديال لي بارتي. كنحاول ما امكن نصاوبو لا بارتي 1 اللي هي كتسمى تي اف ار لو تابلو دو فورماسيون دو ريزولتا، و la partie numéro 2 كنصاوبو فيها لا كاف. داكوغ. دونك لو اس جي باش تصاوبو خصك تعمر طابلو دو فورماسيون دو ريزولتا وتصاوب ابخي لا كاف. دونك طابلو دو فورماسيون دو ريزولتا هو بريزونطاسيون دو طابلو دو فورماسيون دو ريزولتا كيكون بحال هاد الشكل. داكوغ. هذه هي لا بارتي الاولى، ولا بارتي الثانيه هي لا كاف. لا كاف غنشوفها معكم من بعد. Très bien. Donc بالنسبة لهاد لو اس جي هو ايتا دي سولد دو جيستيون كيتكون من مجموعة ديال لي سولد. دونك اول سولد كنحسبوه هو سكون ابيل لا مارج بروت سور فونت. دونك هاد لا مارج بروت سور فونت هو هامش ربح تجاري. داكوغ. دونك هاد هامش ربح تجاري كيكون عند لي زونتربريز اللي هما كوميرسيال. لي زونتربريز كوميرسيال كي achètent la marchandise ils revendent en l'état sans transformation. دونك شنو كيديروا الشركات التجاريه؟ كيشرو السلعه وكيعاودوا يبيعوها. دونك il est relative aux opérations sur les marchandises achetées et vendues en l'état, c'est-à-dire sans transformation. L'entreprise agit en tant que négociatrice. Ainsi cette marge représente la performance commerciale de l'entreprise. وردوا البال راه هنا مناش كيبقاو يخرجوا لي كيسيون دكور ديال مسيو بنغريش. داكوغ. من بعد راه غادي نشوف معاكم لي كيسيون دكور ديال البروف ديال لي زيكزامان. ومن هذا المنبر كنحاول ما امكن نشكر واحد لا بيرسون اللي جمع لينا هاد لي كيسيون كاملين ديال لي زيكزامان. جوج ديجا انا في لو سونتر تسلا ديما كنانسيستي على لي ستوديون انهم يديروا لينا واحد دوكيمون، واحد بي دي اف مجموعين فيه كاع الاسئله ديال الكور. دونك فوالا واحد البي دي اف فيه تقريبا كاع لي كيسيون ديال الكور ديال البروف ديال لي زيكزامان. يعني بحال الجيش ديال لي زيكزامان هما يجمعوهم تقريبا راه واحد جو سي با واحد 61 كيسيون تقريبا ولا. دونك فوالا فيه تقريبا ما عرفتش شحال من كيسيون. المهم تقريبا كاع لي زيكزامان. غير انا شنو غادي ندير ليهم؟ غنشدهم بعداهم من الاولين وغادي نعزلهم. داكوغ. يعني غادي غنشد هاد لي كيسيون غادي نعاود نقادهم نرتبهم نديرو لو اس جي افون تريتمون. يعني شنو هما كاع لي كيسيون على لا بارتي نيميرو 1. نمشيو لا بارتي الثانيه نديرو لو اس جي ابري تريتمون. نبدا لكم عاوتاني من بعد لي كيسيون نرتبوهم، ومن بعد نديرو البيلون فونكسيونيل، ومن بعد نديرو البيلون فينانسي، ومن بعد نساليو بطابلو دو فينانسمون. دونك هنا لا مارج بروت. دونك كيما قلت لكم يعني غير واحد المساله اللي خصني نشير ليها هنايا. كنبغي نشكر هاد لا بيرسون هذا اللي جمع هاد لي كيسيون، حيتاش غير لي زيتيديون ديالي هما اللي عطاوه ليا. ما عرفتش بالضبط شكون هو هاد لا بيرسون اللي صاوبو. دونك مازال حتى الان كنقلب على لا بيرسون مي باش نكتب السميه تاعو هنايا، يعني باش نحاول ما امكن حتى ليفور ديال لا بيرسون اللي دار شي حاجه يتبقى ديالو. داكوغ. حيت انا كيف ما وصلوني انا غادي غير نعاود نرتبهم وغادي ندير لهم لا كوريكسيون من عندي باش يبقاو لكم نتوما. دونك نكملو. دونك فوالا هاد السولد الاول هذا اللي هو لا مارج بروت سور فونت اون ليتا. كيفاش كنحسبوه؟ دونك كنشدو لي فونت دو مارشانديز وكنقصو منو اشا ريفوندو دو مارشانديز كيعطينا اول سولد اللي هو لا مارج بروت سور فونت. دونك هذا هو السولد الاول. دونك ملي كنمشيو نحسبو السولد الثاني اللي هو لا فالور اجوتي، c'est
c'est la richesse créée par l'entreprise. Donc pour calculer la valeur ajoutée اللي هو quatrième solde, donc قبل كنحاول ما يمكن انني نحسب la production de l'exercice. شنو هي la production de l'exercice؟ هو شحال نتجات l'entreprise pendant un exercice comptable. donc تخيلوا معايا مثلا واحد لونتربريز اللي نتجات par exemple واحد 100 unité، يعني مثلا كتصاوب لي طابل ولا par exemple لي شيز، دونك صاوبات 100 كرسي. هذيك لا برودكسيون شنو غادي دير بها؟ كاينه par exemple واحد 60 كرسي غتبيعها، دونك هي اللي سميناها فون دي بيان اي سيرفيس برودوي. كاينه par exemple واحد 30 كرسي غادي تستوكيها، هي اللي سميناها فارياسيون ستوك دو برودوي. وهنا ردوا البال راه كيقدر يكون ستوكاج ولا دي ستوكاج، يعني بلوس ولا موان. وكاينه واحد لابارتي غتستعملها 10 الكراسه اللي بقاو هما اللي تبغاوهم، حيت باغ اكزومبل انا محتاج الكراسه، ما غاديش نمشي نقلب على واحد كونكيرون ونشري من عنده الكراسه، دونك غادي نبيع لراسي. دونك بويسك بعت لراسي، هادوك الكراسه غادي نولي كنستعملهم انا لراسي، دونك غادي يوليو ايموبيليزاسيون برودويت شكون اللي نتجهم باغ لونتربريز، هي اللي نتجهم لمن لراسها بوغ ال ميم. دونك 60 كرسي بعتها، 30 كرسي في الستوك، و10 استعملتهم، 100 كرسي هي اش هي لا برودكسيون دو ليكزارسيس. دونك اشنو كندير؟ كنجمع هذا مع هذا مع هذا، هاد ثلاثه لي زيليمون، وكيشكلوا ليا هاد السولد هذا. دونك ملي كنحسب هاد لا برودكسيون دو ليكزارسيس كنمشي نشوف لا كونسوماسيون دو ليكزارسيس. هاد لا كونسوماسيون دو ليكزارسيس شنو كاين فيها تاني؟ هو اشا كونسومي دو ماتيير اي فورنيتور. شنو كونسوميت في لا ماتيير اي فورنيتور؟ وردوا البال هنا هذا هو البوست 612. دونك من بعد راه غادي نرجع لكم الكوديفيكاسيون كلها، غادي نعطيها البوست ديالها، وغادي نشوف اوتر شارج اكسترن اللي هو البوست 613 614. دونك غادي نجمع هاد جوج لي زيليمون هما لي كونسوميت في العام، وكنحط لا كونسوماسيون. عاد هنا كنجي نشوف لا فالور اجوتي. دونك بور كالكولي لا فالور اجوتي سي لا ريشيس كريي بار لونتربريز، هو شحال عندنا في لا مارج، شحال هامش الربح التجاري، وشحال نتجات، يعني هذا بلس هذا. دونك كما كتلاحظوا 1 بلس 2 1 بلس 2 موان هنا راه عندكم 3 داكوغ، هنا 3 موان 3 اللي هي لا كونسوماسيون، داكشي اللي خسرتي. كيعطينا هاد السول اللي هو لا فالور اجوتي. دونك غير عودوا ردوا البال شويه، راه حيتاش البروف هذا، لان هذا راه الكور ديال البروف راه ما كيجيش ويحط لكم الكور هكاك، حيتاش راه الكور دو كلاس راه هو علاش كيبازيو لي كيسيون دو كور، يعني حاولوا ما يمكن تبقاو تقراو لي فراز وتخرجوا لي موكلي تاعكم. دونك قلنا بلي لا فالور اجوتي هو انديكاتور دو كرياسيون دو لا ريشيس. اون بليس لا فالور اجوتي dans une idée de la taille de l'entreprise de son degré d'intégration verticale, c'est-à-dire de l'importance de transformation qu'elle fait subir aux produits dans la filière de fabrication. Donc la valeur ajoutée بحال قلتي هو واحد l'indicateur de comparaison entre les entreprises mais خصهم يكونوا في le même secteur. بحال par exemple غادي نقارن انا مثلا جوج شركات، اتصالات المغرب وانوي، وبغيت نعرف شكون هي اللي خدامه مزيانه وشكون هي اللي بلي انتيغري في المارشي. دونك شنو غادي ندير؟ غنشوف غير لا فالور اجوتي. الا لقيت لا فالور اجوتي ديال اتصالات المغرب مثلا كبر من لا فالور اجوتي ديال انوي، دونك غادي نقول بلي راه لا فالور اجوتي، نقول بلي اتصالات المغرب هي اللي خدامه مزيان. دونك enfin la valeur ajoutée représente le montant du revenu que l'entreprise peut répartir entre les différentes parties prenantes au profit productif. هذه اصلا راه كنتو شفتوها في l'organisation de l'entreprise. كنقولوا بلي لا فالور اجوتي سي لا ريشيس كريي بار لونتربريز، هذيك الثروه الهائله اللي نتجات الشركه، وهاد لا فالور اجوتي لمن غنعطيوه؟ غنوزعوه على لي بارتيسيبون، شكون هما دوك الناس اللي ساهموا في النمو ديال هاد لا ريشيس، من بينهم لي سالاري تا هما راه كانوا خدامين. دونك شنو غادي تعطيهم؟ غتعطيهم الصالير ديالهم، وغادي تخلص عليهم لي شارج سوسيال بحال لا سي ان اس اس لامو اكسيتيرا. ليطا غتعطيها لامبو اي تاكس ديالها، لي كريونسي غتعطيهم لي زانتيغي سيغ اونتر اللي كنتي تسلتي منهم، لي زاكسيونير اللي هما مساهمين معاك الشركاء ديالك غتعطيهم لي ديفيدوند. دونك لي ديفيدوند هما لا بارتي، هما الارباح ديال دوك الشركاء، و لونتربريز كيبقى ليها اش؟ لا بارتي نون ديستريبيي، ديك لا بارتي اللي ما توزعش هي اللي كتسمى لوطو فينونسمون اللي كتاخذ لونتربريز. تري بيان. دونك ملي كنحسب انا هاد لا فالور اجوتي كنكمل الطريق، غير ردوا الله يخليكم البال، ديما ملي تحسب لا فالور اجوتي كمل، يعني داكشي اللي خرج لك هنايا بلوس
زائد subvention d'exploitation ناقص impôt et taxe ناقص charge de personnel. d'accord. عاد داكشي اللي كيخرج ليا هو لو بي اللي هو ليكسيدون بروت ديكسبلوطاسيون ولا لي بي ولا انسيفيزون. يعني الا كان بلوس راه فائض، الا كان موا راه انسيفيزون. دونك هذا هو دابا السولد اللي تابع لا فالور اجوتي. كيفاش كنحسبو؟ كنشد لا فالور اجوتي داكشي اللي خرج ليا بحال مثلا دابا هاد تي دي. دونك راه غنخدم معكم دابا التي دي ديال البروف اللي هو التي دي نيميرو التي دي الاول ديال البروف اللي حط لكم. دونك هنا كنشد لا فالور اجوتي، كنزيد سيبفونسيون ديكسبلوطاسيون، كنقص لامبو اي تاكس، كنقص لي شارج بيرسونيل، كنلقى لو بي او. دونك اشنا هو لو بي او؟ Le BE constitue un bon indicateur des performances commerciales et industrielles de l'entreprise. En effet, il est calculé avant la prise en compte de la politique d'investissement, de financement et des opérations non courantes. Le BE هو تقريبا الانديكاتور اللي مزيان باش نشوفوا l'entreprise واش عندها شي ربح ولا لا. وقال لك يكالكولي avant la prise en compte، قبل ما ناخذ بعين الاعتبار اش لا بوليتيك دانفيستيسمون. شنو كتعني لا بوليتيك دانفيستيسمون؟ لا بوليتيك دانفيستيسمون هي ان لونتربريز غادي تمشي تشري اش؟ غتمشي تشري لي زيموبيليزاسيون، لان كنقولوا توت اكيزيسيون دي موبيليزاسيون سينيفي ان انفيستيسمون. توت اكيزيسيون عقلوا عليها مزيان، ديما كطرح هذه توت اكيزيسيون دي زيموبيليزاسيون ولا بيان دي ايموبيليزاسيون سينيفي انفيستيسمون. لو فيت انني نشري واحد الماتريال دو ترونسبور دونك راه كنانفيستي. دونك هنا كما كتلاحظوا لو بيو الا مشينا واحد شويه ليطا لو بيو كنحسبوا قبل ما ندخل لا بوليتيك دانفيستيسمون. وشنو هي لا بوليتيك دانفيستيسمون؟ هي لا دوتاسيون دامورتيسمون اللي هي دوتاسيون ديكسبلوطاسيون. يعني انا لو بيو حسبت اشنو كاين عندي، بحال قلتي داك لا فالور اجوتي اللي كان عندي، زدت شي مساعدات عطاتهم لي الدوله سيبفونسيون ديكسبلوطاسيون، نقصت لامبو اي تاكس، خلصت الخدامه، داكشي اللي شاط ليا حبس. باقي ما خديناش بعين الاعتبار اش لا بوليتيك دو كوا، باقي ما خديناش الاعتبار لا بوليتيك دانفيستيسمون وحتى لا بوليتيك دو فينانسمون. سيدير لا بوليتيك دو فينانسمون يعني شي باغ اكزومبل شي كرديات خلصتيهم ولا اوتر شوز. Donc, en plus, le BE mesure les ressources de financement qui est généré par le cycle d'exploitation, puisque tous les produits et toutes les charges d'exploitation en amont de ce solde sont encaissables et décaissables. عقلوا على هذه مزيان، ديما كيحطها البروف في زيكزامان، ديما كتلقاوها. راه غنشوفوا هادشي بالا سويت. شوف لو BE حسبناه على لي برودوي encaissables ou les charges décaissables. اشنو كيعنيو لي برودوي انكيسابل لي شارج ديكيسابل؟ الا مشينا واحد شويه لهنا لو بي او كما قلنا راه شنو كنا كنديرو؟ كنا كنزيدو لي برودوي ها هما 711، كنزيدو لي برودوي 712 713 714، كنزيدو لي برودوي 716 داكوغ، وكنقصو لي شارج 611 612 613 614 616 617. هادو كلهم سوسون دي برودوي انكيسابل. شنو كنعني برودوي انكيسابل؟ يعني الفلوس دخلوا، يعني كاينين فلوس غيال. راه ملي كتبيع السلعه كتدخل الفلوس، ملي كتبيع لي برودوي كتدخل الفلوس، سيفونسيون ديكسبلوطاسيون راك دخلتي الفلوس. ونقصنا لي شارج ديكيسابل. لي شارج ديكيسابل لو فيت انك تشري السلعه راه غتخلص غديكيسي غتخرج من جيبك. يعني لي برودوي انكيسابل لي شارج ديكيسابل كيعطيونا لو بيو. علاش؟ لان هنا بعض الخطرات كيقول لك البروف شنو هو الفرق بين لو بيو و الريزلتا ديكسبلوطاسيون. الريزلتا ديكسبلوطاسيون حتى هي فيها لي برودوي و لي شارج، ولكن ماشي سولمون لي برودوي انكيسابل و لي شارج ديكيسابل، فيها حتى لا دوتاسيون باغ اكزومبل ديكسبلوطاسيون بحال لامورتيسمون البروفيزيون، راه هما سي اون شارج. ملي كتجي كتقول لي ودي دوتاسيون ديكسبلوطاسيون لامورتيسمون 617 سي اون شارج، ولكن واش هي شارج ديكيسابل؟ واش خرجتي الفلوس؟ نو، هي كتعتبر شارج كالكولي، يعني غير حسبناها وقنفلينا لي شارج. هذاك الشيء علاش لو بيو مالو لو بيو في هاد لو بوين هادي حسبنا سولمون لي برودوي و لي برودوي انكيسابل و لي شارج ديكيسابل، ما خديناش بعين الاعتبار لامورتيسمون ولا باغ اكزومبل لي روبريز، يعني ما خديناش بعين الاعتبار لي شارج كالكولي ولا لي شارج لي برودوي اللي هما كالكولي، لان لامورتيسمون هذا بارمي لي كيستيون اللي كيطرحوا. كيقول لك شنو هو الفرق بين لا شارج ولا ديبونس؟ الديبونس راها غيال، راها كتخلص. لا شارج فيها نيت اللي هي غيال وفيها حتى شي حاجه كالكولي بحال لامورتيسمون. لامورتيسمون راه سي اون شارج كالكولي، ماشي شارج ديكيسابل.
دونك فوالا هادشي راه غتشوفوه من بعد بحال هاد لو جور دي كيسيون كيفاش كيطرحوا هاد الاسئله غنشوفوه من بعد هنايا في لي كيسيون ديال الكور ديال البروف في لي زيكزامان. انا ديما كنأسيستي على ليكزامان، ديما كاع الناس اللي كيقراو عندي كنحاول ما امكن اشنو غادي ندير، كنقرا ديما واحد لابارتي ديال الكور، كنشرح لكم واحد لابارتي ديال الكور، كندوز التيديات وكندوز لي زيكزامان. علاش؟ لان لا بيرسون اللي كيفاليديو ميور نوت كيخصك تخدم لي زيكزامان ديال البروف، تعرف لا مانيير كيفاش كيتحطوا الاسئله. بحال ماشي دابا انت قريتي هاد الباراغراف هادي فهمتيها دونك خرج منها الاسئله ديال البروف اللي يقدروا انه كاع يسولك عليها. دونك من بعد نمشيو لي شارج، نمشيو باردون résultat d'exploitation. Il est un indicateur de performance industrielle et commerciale de l'entreprise puisqu'il représente le résultat dégagé par les seules opérations d'exploitation sans incidence de la politique de financement et des opérations exceptionnelles. Donc هنا الريزلت d'exploitation راكم عارفينها، هي حسبنا فيها غير السيكل ديكسبلوطاسيون بيرفورمانس اندستريال اي كوميرسيال. تقدر الشركه تكون كتنتج يعني لي برودوي وهذا وكتعاود تبيعهم، ولا تقدر تكون كوميرسيال. وقال لك باللي راه حسبناها غير على السيكل ديكسبلوطاسيون. السيكل ديكسبلوطاسيون باقي ما خديناش سون انسيدونس كما قلنا قبيله، باقي ما خديناش بعين الاعتبار لا بوليتيك دو فينانسمون. يعني شنو هي لا بوليتيك دو فينانسمون؟ انك تمشي تسلف وتخلص لي زانتيغي. دونك الا خلصتي لي زانتيغي غتدخلهم في الكونت اللي هو 6311 انتيغي دي زومبان، انتيغي دي زومبان ايديت. وفين كاين هذاك لا بارتي؟ كاين في لي شارج فينانسيير بالضبط في الريزلتا فينانسي. دونك باقي ما محسوباش على اش؟ باقي ما محسوباش على السيكل ديكسبلوطاسيون، باقي ما محسوباش على هنايا. هذا غير السيكل ديكسبلوطاسيون فقط. اشنو فيه؟ فيه غير لي برودوي ديكسبلوطاسيون ولي شارج ديكسبلوطاسيون، ما خديناش بعين الاعتبار الفينانسمون، وما خديناش حتى بعين الاعتبار لي زوبيراسيون اللي هما اكسبسيونيل اللي هما نو كورونت. كما كتلاحظوا اصلا تكونوا شوفوا هادشي في سي بي سي، راه كاين عندنا الريزلتا ديكسبلوطاسيون وعاد كندوزو الريزلتا فينونسي وكندوزو الريزلتا نو كورون، يعني هادو راه سيباري. يعني كما كتلاحظوا راه الريزلتا ديكسبلوطاسيون راه حسبناها غير بلي برودوي لي شارج ديكسبلوطاسيون. Donc ainsi se solde dans une indication sur la capacité de l'entreprise à pouvoir rémunérer les apporteurs de capitaux, intérêts et dividendes. من بعد فاش كتلحق الريزلتا ديكسبلوطاسيون كتكمل غير من سي بي سي. شوفوا ردوا معايا البال مزيان، راه شتي لو اس جي وبالضبط هاد الطابلو دو فورماسيون دو ريزلتا راه كيبازي سولمون على لي برودوي ولي شارج ديكسبلوطاسيون. يعني بحال شدينا غير لي برودوي ديكسبلوطاسيون ولي شارج ديكسبلوطاسيون وحنا نعجنوا بعضياتهم، بقينا كنهزو مثلا برودوي ديكسبلوطاسيون فونت دو مارشانديز وكنهزو شارج ديكسبلوطاسيون وكنخرج لك سولد، وهادو حتى هما جمعناهم سولد. يعني حنا راه كنا خدامين غير على السيكل ديكسبلوطاسيون فقط. اما السيكل فينانسيي والسيكل كورون السيكل نو كورون هادو راه كنهزوهم كما انزل من سي بي سي، ما تزيد ما تنقص، داكشي اللي عطاك البروف هزو حطو. Donc voilà, le résultat financier désigne l'ensemble des opérations à caractère financier. Il correspond aux produits des placements de l'entreprise, produits financiers, et aux rémunérations des apporteurs de capitaux étrangers, charges financières. يعني كتاخد غير les produits financiers ou les charges financières. Des fois البروف كيكون في الثمن ما عطاكمش résultat financier، mais كيعطيك les produits financiers ou les charges financières كدير هذا ناقص هذا كيعطيك résultat. Donc le résultat courant، شنو هي الريزلتا كورون في التمرين؟ كنشد الريزلتا ديكسبلوطاسيون كنزيد ليها الريزلتا فينانسي كتعطيني ريزلتا كورون. هي الريزلتا الاعتياديه ديال لونتربريز. Résultat non courant, il prévoit d'opérations qui ne relèvent pas d'activité courante de l'entreprise. Résultat non courant هي résultat exceptionnel، شي حاجه غير اعتياديه، شي حاجه ما ممكناش. دونك حتى هذه راه بنفس الطريقه كتحسب برودوي نو كورون ناقص شارج نو كورون، وكتبقى لنا في الاخر اش؟ résultat net. Il apparaît en bas du CPC, il peut être distribué aux actionnaires ou mis en réserve. En effet, il n'a pas forcément le meilleur indicateur de la santé de l'entreprise à cause du poids éventuel d'éléments financiers et non courants. Donc هنا راه الريزلتا نيت راكم عارفين حتى هي كيفاش كنحسبوها. فاش كنشدو الريزلتا ديكسبلوطاسيون نزيدو على ريزلتا فينانسي تعطينا ريزلتا كورون، نزيدو ريزلتا نو كورون كتعطينا ريزلتا افون امبو. دونك هنا راه كاين ريزلتا افون امبو، كنحيد نحيد لامبو سور الريزلتا كتبقى ليا ريزلتا نيت. داكوغ. دونك حتى لهنا راه البروف باش نخدم معكم يلا عطاكم لو اس جي كيفاش ترسم لو اس جي. دونك هنا
في لا سويت ديال الكور عطاكم لي غوتريتمون اللي كنديرو على هاد لو اس جي، هما 6 اللي كاينين ها هما. داكوغ، وعطاكم واحد التمرين ها هو. عاد جا ديك الساعه جا كيهضر على لاكاف. داكوغ، لا كاباسيتي دو فينونسمون كيفاش كنحسبوها. كاين دو ميثود، لاديتيف و سوسكراتيف. دونك هنا حبس. دونك دابا حنا شنو غادي نديرو واحد البلان نحبسو هنايا. دونك نخدم معكم لو اس جي افون غوتريتمون، ما فيهش لي غوتريتمون، يعني كيخصنا نخدمو التي دي نيميرو 1، هاد التي دي الاول. فاش نساليوه غنخدم معكم، نجي نشرح لكم الكور عاوتاني، نشرح لكم هاد لي غوتريتمون كيفاش كنديرو اليوم، نكمل الكور. فاش نساليو عاوتاني من الكور نمشيو نخدمو التي دي نيميرو 2 و التي دي نيميرو 3، حيتاش التي دي الثاني و التي دي الثالث فيه لو اس جي ابخي غوتريتمون، كيعطيكم بروف لي غوتريتمون و كيقول لكم خدموا وحسبوا ليا. فاش غنساليو لو اس جي افون غوتريتمون اي ابخي غوتريتمون غنمشي ديك الساعه نكوريجي معكم لي كيسيون ديال لو اس جي افون غوتريتمون اي ابخي غوتريتمون. عاد ديك الساعه نقدروا ندوزو البيلون فونكسيونيل، وفاش نساليوه ندوزو البيلون فينانسي، فاش نساليوه ندوزو الطابلو دو فينانسمون. ردوا البال، راه هاد العام ان شاء الله غيسولكم بروف على الطابلو دو فينانسمون. الا بغيتو لي كيسيون ديال الطابلو دو فينانسمون سيروا الاس 5 غادي تلقاو، يعني حيت هاد اس 5 كانت كتقرا كان الطابلو دو فينانسمون كان كيتقرا في اس 5 تقريبا دابا شي تقريبا 3 سنين ما كانش البروف كيخدم طابلو دو فينانسمون، كان كيدير بلاصتو لو اس جي، كان كيدير بلاصتو جيستيون بي اف ار. ليسونسيال ملي نوصلو ان شاء الله راه نعطي عليكم. تري بيان. دونك ندوزو دابا للتي دي. دونك بالنسبه للتي دي ديال البروف، دونك اول حاجه بعدا التي دي ديال البروف الاول، حيت سولت لي زيتيديون كاين غير لا كوريكسيون ديال البروف هي اللي كاينه كما كتلاحظوا، بريباري بار مسيو بن كريش و مسيو محمد، فيها غير لا كوريكسيون. مي فاش سولت انا بعدا اول حاجه على التي دي، يعني على لي نونسي، باش يكون عندي بعدا على الاقل تمرين باش ندير ليكسبليكاسيون ديال لا كوريكسيون. سولت عليها قالوا لي ما كايناش، يعني جو سي با واش ما تحطاتش ولا جو سي با واش لي زيتيديون ما شافوهاش. ليسونسيال بعد ما قلبنا عليها ما لقيناهاش، انا درت غير واحد تي دي من عندي. داكوغ، ها هو. دونك جي مونسيوني هنايا بريباري بار فوتر فورماتور دو جيستيون محمد بوشايه. غير انا كيفاش حصاوبت هاد التمرين خديت اون كونسيديراسيون لي دوني اللي كاينين لنا في لا كوريكسيون. داكوغ، ها دونك لي دوني اللي غادي يكونوا في لا كوريكسيون بالنسبه لينا الريزيلتا ديكسبلوطاسيون ما غنحلوش فيها. داكوغ، الريزيلتا ديكسبلوطاسيون ما غاديش نحلو فيها. ها هي 77550 نفس لي دوني اللي كاينين عاود حطيتهم. بقات غير في الريزيلتا فينونسي و الريزيلتا نو كورون، حيت هنا البروف الريزيلتا فينونسي حطها ديريكت 26340 والريزيلتا نو كورون حطها ديريكت 60. انا درتها هي من عندي، فهمتوني؟ بحال مثلا دابا الريزيلتا فينونسي 26340 هذه اللي حاط لكم بروف هنا في الكور 26340 انا درت من عندي كتساوي مثلا حطيت في لي برودوي فينونسي 30000 داكوغ، وحطيت في لي شارج فينونسيير 3660. دونك لي برودوي ناقص لي شارج، البرودوي فينونسي ناقص لي شارج فينونسيير عطاتنا 26340. دونك هاد لي برودوي فينونسي و هاد لي شارج فينونسيير راه غير من عندي انايا اي بور سادابتي افيك ليكزارسيس. لا ميم شوز عاوتاني بالنسبه للريزلتا نو كورون، الا مشينا للكوريكسيون شويه غنلقاو البروف حط لينا ريزلتا نو كورون 60. دونك حنا ما عرفناش شحال ساويين لي برودوي نو كورون وشحال ساويين لي شارج نو كورون. عاوتاني لا ميم شوز داكشي درت عاوتاني انا هنايا، ها هي الريزلتا نو كورون 60. دونك حطيت لي برودوي نو كورون من عندي 4000 وحطيت لي شارج نو كورون من عندي 3940. دونك 4000 ناقص 3940 شحال تعطينا 60 باش تبقى لنا توجور لو ميم ريزلتا اللي هي 64950 64950. يعني غير تقدروا الا لقيتو مثلا نتوما التيدي الاول تقدروا تلقاو عندنا اختلافات غير في لي برودوي في الريزلتا في البرودوي فينونسي شارج فينونسيير والبرودوي نو كورون شارج نو كورون، اما ما غتلقاوش مشكل في الريزلتا ديكسبلوطاسيون، حيت الريزلتا ديكسبلوطاسيون ما كتبدلش كتبقى هي بنفس لي دوني. دونك نبداو على بركه الله. دونك فرضا في البروف في ليكزامان كيعطيكم تمرين فيه لي برودوي ديكسبلوطاسيون لي شارج ديكسبلوطاسيون، يعني عطاكم سي بي اس، ها هو السيكل ديكسبلوطاسيون كامل. كما قلنا حنا ديك الساعه بوغ ايطابليغ لو اس جي، لو اس جي راه دوك لي صول اللي كنا كنديرو
خدم اخويا هنا، غير هنا، خليك غير هنا، شد لي برودوي ديكسبلوطاسيون وشد لي شارج ديكسبلوطاسيون وعود عجن بيناتهم، هادي مع هادي، هادي مع هادي، حتى تخرج لنا لي سولد. اما كما قلنا راه السيكل فينونسيي والسيكل نو كورون هز كما انزل ريزلتا، داكشي اللي عندك هنا حطو ديريكت. دونك نبداو. فوالا لا كوريكسيون اللي حاط لكم بروف. دونك طابلو دو فورماسيون دو ريزلتا، عندنا فونت دو مارشانديز 180,000، دونك غنمشي لي طوني، فوالا 180,000 ديال فونت دو مارشانديز غنهزها غنحطها. achat revendu de marchandises، achat revendu de marchandises، غنمشي achat revendu de marchandises 12,000، داكشي اللي كاين عندي غنحطها. دونك فونت ناقص achat revendu غتعطيني 168,000، 180 ناقص 12,000 غتعطيني 168,000. داكوغ. من بعد كنمشي نحسب السولد تاعي، نشوف لي فون دي بيان سيرفيس برودوي، فارياسيون ستوك و ايموسيون برودوي باغ انتريس بوغ الميل. نمشي لتيلي، فون دي بيان سيرفيس فيها 360,000، دونك ها هي 360,000 كنحطها. عندي ستوك دو برودوي، وعود ردوا البال يقدر كيما قلت لكم بلوس ولا موان، ستوكاج ولا دي ستوكاج. بحال دابا هنا منين ما كيديرش لكم بروف الاشاره دونك راه بلوس 24,000. كنجي كنحط فارياسيون ستوك دو برودوي 24,000، ايموبيليزاسيون برودوي باغ انتريس بوغ الميم زيرو، ما عندي والو دونك زيرو. دونك اشنو غادي ندير؟ غنجمع هاد الثلاثه هادو، 360,000 زائد 24,000 غتعطينا 384,000. دونك هاد الثلاثه هادو هما لا برودكسيون دو ليكزارسيس. كنكمل الطريق. لا كونسوماسيون دو ليكزارسيس اللي فيها اشا كونسومي دو ماتيير اي فورنيتور وفيها اوتر شارج اكستيرن. دونك اشا كونسومي دو ماتيير اي فورنيتور غنمشي للبوست الثاني اللي هو 612، 180,000. دونك غنجي غنحط 180,000. اوتر شارج اكستيرن، اوتر شارج اكستيرن 12,960، غنجي غنحط 12,960. اش غادي ندير؟ غنجمع اشا كونسومي دو ماتيير فورنيتور مع اوتر شارج اكستيرن، هذا زائد هذا غتعطيني 192,960. دونك كيفاش قلنا كنحسبوا لا فالور اجوتي؟ غنشد لا مارج 168 ونزيد ليها 384,000 ونقص منها 192,960 غتعطيني 356,040. داكوغ، هي لا فالور اجوتي. كنكمل الطريق، نشوف سيفونسيون ديكسبلوطاسيون. نمشي نشوف السيفونسيون ديكسبلوطاسيون. كما كتلاحظوا راه مرتبين، راه نفس الترتيب. خليك خدام غير هنا في لي برودوي ديكسبلوطاسيون ولي شارج ديكسبلوطاسيون بنفس الترتيب. سيفونسيون ديكسبلوطاسيون زيرو، دونك زيرو ما فيها والو. هاد المره امبو اي تاكس شارج دو بيرسونيل، نمشي لامبو اي تاكس شحال فيها 2640 وشارج دو بيرسونيل 306 300. ها هما مرتبين 2640 306 300. هنا ردوا البال، الا بغيتي تحسب لو بيو لا بلوبار ديال لي زيتيديون راه كيغلطوا، راكم كتجيبوا لي لا كوريكسيون ملي كدوزو ليكزامان كتغلطوا بزاف. اشنو كديروا مع داك لو ستريس ديال لي زيكزامان وهكا كتنسى؟ كاين لا بلوبار شنو كيدير؟ كيلحق هنا كيبان لي دابا هنا هاد بلوس موان موان موان، كيشد بلوس يعني سيفونسيون اللي كاين عنده وكينقص منها امبو وكينقص منها شارج بيرسونيل، داكشي اللي كيعطيه كيحطو في لو بيو. غلط، راه قلنا خصك تكمل الطريق، راه لا فالور اجوتي، راه انت بعدا راه جمعتي حصيصه. عندك 356,040 زيد ليها شي بركه الا كاين عندك عطاتها لك الدوله، نقص لامبو اي تاكس ونقص الشارج دو بيرسونيل عاد تلقى لو بيو 50,100. دونك عندنا اكسيدون بلوس. كنكملو عاوتاني الطريق. اوتر برودوي ديكسبلوطاسيون، نمشي نقلب واش كاينه اوتر برودوي ديكسبلوطاسيون. اوتر برودوي ديكسبلوطاسيون عندنا فيها 27,450، غنجي غنحط 27,450. اوتر شارج ديكسبلوطاسيون، اوتر شارج ديكسبلوطاسيون فيها زيرو، دونك زيرو. هنا بين هذا وهذا الا مشيتو للبلان كونطابل غتلقاو بلوس ريبريز ديكسبلوطاسيون. داكوغ، ريبريز ديكسبلوطاسيون الا كاينه حتى هي راه كنزيدوها حيت حتى هي راها برودوي ديكسبلوطاسيون. ها هي هادي ريبريز ديكسبلوطاسيون راه كتكون هنايا. دونك هنا كما لاحظتوا في التيدي راه ما كاينش عندنا زيرو، وكتبقى لنا اخر اليمون هو اش؟ دوطاسيون ديكسبلوطاسيون. دونك دوطاسيون ديكسبلوطاسيون دونك سي زيرو. اشنو كندير؟ عاوتاني كنكمل الطريق. 50,100 زائد اوتر برودوي ديكسبلوطاسيون 27,450 ناقص هاد لي دو راه ما كاينش عندنا زيرو زيرو، دونك غتعطيني 77,550. دونك 77,550 ها هي.
دونك راه كتعطيني لو ميم ريزلتا ديكسبلوطاسيون. هادشي الا كان عندنا لو اس جي افون غوتريتمون، داكوغ، كيكون عندنا لي ميم فالور. اما ابخي غوتريتمون ردوا البال راه كيتبدلوا الريزلتا. هادشي غنشوفوه في التيديات الاخرين ان شاء الله. دونك ملي كنلحق دابا انا الريزلتا ديكسبلوطاسيون، اشنو بقى دابا خصني باش نكمل لي دوني؟ بقى خصني نمشي نهز ريزلتا فينونسي 26340. دونك غنمشي للسي بي سي كما لاحظتوا هادوك ديال الساعه انا حطيتهم من عندي، ونهز 26340 ها هي ونحطها. ريزلتا كورون شنو هي الريزلتا ديكسبلوطاسيون زائد الريزلتا فينونسي، هذا زائد هذا غتعطيكم 183 ريزلتا نو كورون 60. غنمشي للسي بي سي غنقلب على ريزلتا نو كورون، ها هي 60. كيفاش حصلنا عليها حتى هي لي برودوي نو كورون ناقص لي شارج نو كورون، هادو كيما قلت لكم انا رايح حطيتهم من عندي، عطاتنا 60. اللي كيهمني انا هو الريزلتا، حطيت 60. هنا تقدروا تكريو عاوتاني ريزلتا افون امبو اللي هي هادي، ها هي ريزلتا افون امبو. الا مشيتو للبلون كونطابل غتلقاوها هنايا، غتلقاو هنا واحد الخانه سميتها واحد السوليل سميتها ريزلتا افون امبو اللي هي 103 زائد 60. امبو سور الريزلتا 39000. غنمشي لي دوني نجيب 39000. دي فوا ما كيعطيش لكم بروف، كيعطيكم بورسونتاج، داكوغ. الا عطاكم بورسونتاج الا ما قال لكم والو راه 20%. دونك دي فوا كتكون 30% على حساب البروف شنو يعطيكم. الا ما قال لكم والو راه 30%. دونك بقات لنا ريزلتا نيت دو ليكزارسيس 64950. اشنو كتساوي؟ هي الريزلتا افون امبو ناقص الامبو هي 64950. نحطها هنايا 64950. دونك بهذا كنكون ساليت لا بارتي الاولى شنو سميتها؟ طابلو دو فورماسيون دو ريزلتا، طابلو دو فورماسيون دو ريزلتا. يعني انا كنحاول ما ممكن الا كان البيلون كيصاوب لنا الريزلتا ديالو اللي هي ريزلتا جلوبال، كيفاش كيحسبها؟ بالاكتيف ناقص باسيف. كيجي سي بي سي بوغ اناليزي ديك الريزلتا، باش كيحسب حتى هو سي بي سي بار سيكل، سيكل ديكسبلوطاسيون، سيكل فينونسي وسيكل نو كورون. دابا جا الدور ديال لو اس جي حتى هو كيعطينا لو ميم ريزلتا ديال لونتربريز مي افيك دي سولد انترميديير تو سامبلومون. دونك ملي كنسالي لا بارتي الاولى ديال طابلو فورماسيون دو ريزلتا يمكن ليا نصاوب لاكاف تاش 2 كيخصني نصاوب لاكاف، ولاكاف فيها لا ميثود اديتيف ولا سوسكراتيف. دونك هنا البروف راه حاط لكم دي كومونتير شحال ساوينا لا مارج بروت، شحال ساوي لا برودكسيون اكسيتيرا. دونك هادشي راه تقدروا دابا تقراوه، داكوغ. حيت اصلا ما بقاش كيتحط. لو كنتو خدامين كلاسيك ممكن تخدموا على هاد القضيه هادي. دابا راكم غير كيسيين كتجي غير كتجاوب على لي كيسيون. دونك باش ما نطول عليكم، باش ما نطول في الفيديو، دونك هادو راه غير كومونتير ديال هاد الطابلو. دونك لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي يكون فيه ليكسبليكاسيون ديال الكور، نكمل فيها الكور، نهضر على لي تريتمون ونهضر على لاكاف، داكوغ. وندوزو ديك الساعه لتيدي نيميرو 2 تيدي نيميرو 3 عاد فاش نساليو ونمشيو ديك الساعه امتحانات ان شاء الله. من بعد ما نرتب انا هاد الامتحانات نقادهم، حيت دابا هنا شويه ما مرتبينش، لان شنو كاين مره كتلقى راسك انت في طابل في لو اس جي، مره كتمشي للبيلون، مره كترجع لهنا. دونك انا ما كنبغيش هكا، نبغي تكون الخدمه شويه مقاده. نبداو بلو اس جي 21 سؤال الا كاين ديال لو اس جي حتى تكملوهم باش تبقى ديما في لو اس جي. فاش تسالي سير البيلون فونكسيونيل، ثاني واحد 10 الاسئله ديال البيلون فونكسيونيل، سير عاوتاني البيلون فينونسي حتى كتخدم داكشي كامل اللي كاين عندك. اما بهكا مثلا مره كتلقى راسك في اس جي، مره كتلقى راسك على البي اف ار. دونك هذا راه البيلون كل مره في السؤال 16. دونك شويه كيكون مرون واحد شويه هادشي. مي كنشكر هاد لا بيرسون هذا اللي قاد هاد الخدمه هادي، والله الا فريمون كنشكرو. وبغيت صراحه ندير الاسم ديالو هنايا، الا ما لقيتش ما عرفتش شنو غادي ندير. ميرسي بزاف. دونك على بروشين ان شاء الله.